والله لغاية ابو جاسم هاي. ما تعرفون باسل يسخنها زين. ايه. سوى مقطع، قال لك خلنا. ها ها، شوف شوف زوار، شوف شوف بركات الزوار وين؟ من هو زوار لا تجيبون. السلام عليكم. والله العظيم زوار اهل البصرة نشامه، قالوا له هاش عندك؟ قلت لهم والله قاعد الله قاعد الله، ما عندي فلوس اطلع امها. قالوا ابشر، والله بالخمسة هم اللي قعدوني. ساعة واحدة. ثلاث مشاير الا شويه، الحمد لله اشكر، ساعة واحدة هسه انا مخلص طلق وطالع والحمد لله. شوف هذا ابو جاسم، شوف محمد باسم، محمد صالح، سيد صفاء والجماعة لا يهينون. شوف سيد عمران والسادة النياز. بعد روح روح. هذا الكل هذا. نعمه نعمه هذا. الله لا يعزك، ان شاء الله يخبر كله باجر. فزعوني بس هم، هاي المصيبة شو يقولون؟ والله لو حصلت تجيب لنا بيلدو يسمونها نحمله، هم يحطون شيء وشيء ها وياخذون الكذب. ما فيها كيف ها؟ لا مو كيه، ترى انا مطلوب عليها. انا مطلوب عليها. يلا الحمد لله والشكر، بس هذا شنو الغاية؟ لا لا، ابو جاسم ابو جاسم، شنو الغاية؟ بركة. بركة ها ها، بركة ومكان ما تصير من الشارع طن تصير طني. صلوات رحم الله، وان شاء الله خير وجوهكم. وعمها الغماس، يا هل يجيكم ويضيفكم اخوي، طلعوا لي بالكم صلصه. اي. زوار الله.